بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن صحة وفي أحسن حال دايما يا رب. جاي لكم النهارده بفيديو جديد. هنعمل النهارده كده شوية تحضيرات لشهر رمضان، الحاجات اللي بتبقى مش موجودة في أيام الشتاء أو مش بيبقى لها موسم واحد بس في السنة، يعني نستغلها كده ونجهزها. بنحتاجها بقى في شهر رمضان وبنحتاجها في أي وقت من أوقات السنة. وهاعمل معاكم كده غدا خفيف زي ما انتم شايفين كده. لو اول مره بقى تشوفوا قناتي، فضلا وليس امرا اعمل لايك واشتراك وفعل معايا زر الاشتراك عشان يوصلك مني كل جديد من فيديوهاتي مطبخ ام عبد الله. طبعا في رمضان وفي غير رمضان كلنا بنحب المحشي، وناس كتير بتحب محشي البتنجان. وبما ان بقى احنا الايام دي في موسم البتنجان، طبعا مبقاش موجود طول السنه بكثره. احنا هو الايام دي موجود كتير قوي لان هو ده موسمه، انما بقى في ايام الشتاء مبقاش موجود، يعني حتى وان كان موجود بيبقى يعني ايه، بيبقى صوب، لكن الكيلو منه بيبقى غالي جدا. ليه تشتري الكيلو ب30 جنيه وب20 جنيه لما ممكن تجيب الكيلو ونص ب5 جنيه او الكيلو ب5 جنيه؟ زي ما انتم شايفين كده، ده اللي انا كنت جايباه. ده كان الكيلو وربع ب5 جنيه او كيلو ونص ب5 جنيه تقريبا، لان ده موسمه بيبقى موجود كتير يا جماعه. فجبته وقورته كده زي ما انتم شايفين، قورته معاكم قبل كده في فيديوهات تانية كتيره، ونقعته في شويه ميه وملح كده وليمون علشان المراره اللي فيه، وعلشان الايه، قلب البتنجانه يبقى كده ايه، يبقى ابيض ما يبقاش اسمر، لان احنا عارفين البتنجان فيه حديد وبتاكسد مع الايه، مع الهواء كده. لازم نحطه في شويه ميه وملح وليمون عشان يبقى ابيض معايا وكده. بعد ما نقعته شويه زيت كده زي ما انتم شايفين، مش كتير، وفي طاسه كده على النار، وتصفيه كويس قوي من الميه عشان الطرطشه والزيت ويبهدلك الدنيا وكده. وطبعا البتنجان بتاعنا بشوف ناس كتير بيعملوه مش بيشوحوه زينا كده، بس احنا في الاهليه بالذات واهل المنصوره بالذات بيعملوا ايه، بيحبوا ان هم يشوحوا البتنجان كده في الزيت قبل ما بنخزنوه، وفي نفس الوقت قبل ما بتيجي تحشيه. يعني لو هتحشيه في نفس اليوم كده برضو بنعمله بنفس الطريقه دي. لو هتخزنيه برضو بتعمليه بنفس الطريقه دي، ما بتحمرهوش، ما بتقليش البتنجان تحمير كده البتنجانه تنشف معاكي. لا، هي يا دوبك بيبقى تصفير او بندبل البتنجانه بس كده في الزيت، علشان ايه، لما تيجي تحشيها بتبقى ايه، طريه كده وعامله زي الزبده معاكي. انا طبعا قلنا هعمل ايه، غدا كده خفيف زي ما انتم شايفين كده. ده بتنجان اسود اهو، ما بقشرش البتنجانه كامله وما بنقعهوش في ميه وملح ولا حاجه، ولا برش عليه ملح ولا حاجه. انا بس بحط كده طاسه على النار، بمسحها كده من الزيت وشويه من البيض اهو. حطيتهم كده ايه، يتسلقوا كده ايه، يعني انتي شغاله كده، شغاله كله جنب بعضه علشان ايه، تنجزي في شغلك كده، وفي نفس الوقت ما تقفيش في المطبخ وقت طويل. وبعد كده بقشر البتنجان بتاعي. في ناس بتحبه تعمله من غير ما يتقشر خالص، وفي ناس بتحبه متقشر خالص. فعلى حسب ما انت حابه بقى. طبعا البتنجان والخضار كله يا جماعه الفايده فيه بتبقى في القشره بتاعته. فلو انت المطاعم طبعا بتعمل بتنجان من غير قشر، غير ما تقشره. انا قشرت نص تقشير كده، يعني عملت فيه شكل كده ايه من الجنب، ده لها شكل حلو برضو. مسحت البتنجانه كده بزيت كده من فوق ومن تحت، وحطيته في الطاسه زي ما انتم شايفين كده، طاسه من غير زيت خالص اهي، انا يا دوبك مسحه بس كده خفيفه. وطبعا بهدي عليه النار على نار هاديه خالص، يعني اقل من الوسط كمان شويه كده. وبغطي عليه بغطا بقى، وبسيبه كده على النار يمكن 5 دقايق كده. طبعا بيستوى معايا وبيحمر وبيبقى لونه جميل جدا، وفي نفس الوقت ما بيبقاش شارب زيت. وخاصة بقى ان زيت الايام دي بقى غالي جدا احنا عارفين، وزيت التموين ما عادش بيكفي، ما عادش بيجيب معانا وقت طويل. فطبعا انت بتقتصر، وفي نفس الوقت يعني ايه، الحاجة اللي بتبقى شاربة زيت كتير دي ما بتبقاش صحية. والبتنجان بتاعي ده بتنجان رومي، لو انت حطيتيه في كمية زيت كتيرة كده في الطاسة، حطيتي فيها زيت كتيرة، هتلاقي البتنجانة شربت الزيت اللي عندك كله، وفي نفس الوقت ايه، بقت عايمة كده في الزيت، ومش هتيجي ايه، مش هتحبيها وانت بتاكليها. انا عملت شوحت البتنجان بتاعي في الايه، في الزيت اهو، وطلعته كده في مصفى زي ما انتم شايفين كده. احط تحتها طبق بقى واي حاجه كده عشان يصفي اي زيت منه. بعد ما عملت شوحت البتنجان بتاع اللي هو بتاع المحشي، اللي هو ده حاجه كده انا هخزنها. يعني ايه، لما تروحي بقى السوق كده وتلاقي حاجه كده، هاتي لك 2 3 كيلو اعمليهم خزنيهم. مش لازم تجيبي الحاجه كلها مره واحده عشان ما تعبيش نفسك في التحضير، وفي نفس الوقت ما تعبيش نفسك في الايه، في الفلوس. البتنجان بتاعي اهو بعد ما طلعته من الزيت، حطيته كده في طبق على جنب. وبعد كده بقى كنت مجهزه كده شويه بطاطس. قشرتها وبحب اعملها صوابع، انت ممكن تعمليها شرايح زي ما انت حابه كده، وحطيتها كده في الزيت. طبعا زودت شويه من الزيت. البطاطس بتاع الايام دي يا جماعه بتاعه الصيف بيبقى معروف ان هي بتبقى بطاطس ثلاجات، فغالبا ما بتشرب الايه، زيت شويه، وفي نفس الوقت بتلاقيها بتحمر كده منك في التحمير. بطاطس طبعا انواع، في نوع ما بيحمرش في التحمير بتبقى غاليه شويه، ودي الكيلو منها ب17 جنيه او ب20 جنيه. وجبت كده شويه من الطماطم بتاعتي برضو جايباها نمرة 2، اللي هي بتاعه الصلصه دي يا جماعه، اللي هي بتاعه وش القفص دي. كنت جايبه كيلو ونص ب10 جنيه.
زي ما انتم شايفين كده بتنقيها طبعًا، بتجيبي الطماطماية اللي هي الإيه الحلوة يعني، ما بتجيبيش اللي هي المفعصة أو تجيبي اللي هي المكسورة، لأ ما تجيبيش الحاجات اللي زي دي. وساعات كده التاجر يقول لِك لأ أنا مش إيه، أنا مش هاخلّي حد ينقّي، أنا هاعبّي لِك أنا، فأنتِ طبعًا بتشوفي الحاجة بتاعتِك لو تستدعي إن هو يعبّيها لِك أنتِ هاتي، ما تستدعيش وشايفاها مش كويسة ما تجيبيش خالص. باغسلها كويس أوي طبعًا، وباشيل القمع بتاعها وبانضّفها وباجهّزها كده على جنب. هنعمل بقى شوية كشري كده، كشري أصفر. باحب أعمله كده يعني إيه على البارد زي ما أنتم شايفين كده باجهّز الكشري، العدس الأصفر والعدس أنواع، بتجيبي اللي هو العدس اللي هو الإيه الحبّة اللي لونها برتقاني دي، مع الكشري ده بيبقى حلو أوي في الكشري، ومع شوية من الرز وباحطهم مع بعض كده باغسلهم مع بعض، وباحط عليهم المعيار بتاعهم من المَيّة، وباحط شوية ملح وشوية زيت، زيت يكون طبعًا زيت نضيف مش زيت قلي، وبادخّلهم باحطهم كده على النار وباسيبهم إيه مع نفسهم كده هيستووا من غير ما أعمل سمنة ولا أحط بصل ولا حاجات من دي. وحمّرت البطاطس بتاعتي أهي وطلّعتها، وطبعًا إيه كنت جايبة كده شوية من الجوافة، الجوافة بتاعتي دي برضه كنت جايباها تقريبًا كان كيلو ونص ب10 جنيه أو حاجة زي كده. بنغسلها طبعًا الجوافة طبعًا لمّا تشتريها قبل ما تشتريها بتتأكدي كويس أوي من التاجر إن الجوافة بتاعتِك ديّة إيه نضيفة، ما فيش في قلبها حاجة مش كويسة ولا حاجة، لإن الجوافة من الحاجات اللي هي إيه غالبًا يعني وخاصةً إن الشجر بتاعها ما بيترشش بالأدوية كتير، فهتلاقي الجوافة في قلبها حاجات كده إيه حاجات مش كويسة، فأنتِ تستأذني التاجر بتاعِك الأول قبل ما تشتري منه، تفتحي واحدة كده تطمني، لقيتِ يعني إيه واحدة نضيفة، وخاصةً تفتحي الجوافية اللي هي الطرية اللي هي المستوية الأول، ما تفتحيش اللي هي الناشفة. لقيتيها كويسة وتستحقي إن أنتِ تدفعي فيها فلوس وتشتري، اشتري، مش كويسة خلاص سيبيه وامشي، وكل واحد رزقه بيروح له. باغسلها كده طبعًا وباشيل القمع بتاعها وباشيل الحتة بتاعتها اللي تحت دي، وباحط في حاجة كده على جنب أنا عشان يعني إيه، أنا باعمل بإيد طبعًا في الغالب يا جماعة باعمل بسكينة، بس عشان ماسكة التليفون بإيد وباعمل بالإيد التانية، فمش مالكة إن أنا أمسك السكينة، فباوريكم بس كده إن أنتِ إيه، لازم تشيلي القمع اللي هو على الوش بتاع الجوافية بتاعتي دي، وبنغسلها كويس أوي وبنحطها على جنب زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. الجوافة بتاعتنا طبعًا ممكن تعمليها مربى، ممكن تاكليها كده، ممكن تعمليها عصير، بتتعمل حاجات حلوة أوي، ممكن تعمليها مهلبية. هاتيها برضه من الحاجات اللي تغني عنِك في أيام رمضان، تعملي كوباية عصير كده، تعملي حاجة حلوة لولادِك، حاجة يعني إيه ما فيش غنى عنها، وكويسة طبعًا كلها فيتامين سي يا جماعة. تحط عليها عصرة ليمونة كده أو تحط عليها معلقة كوبايتين كوباية لبن أو حاجة، وبتعمليها بتبقى جميلة جدًا. وطبعًا إحنا الأيام دي في موسم البلح، البلح الأسمر كتير برضه الأيام دي، ومش هاقول لِك رخيص أوي، إحنا كنا بنجيب الكيلو البلح ب5 جنيه أو ال2 كيلو ب5 جنيه، دلوقتي الكيلو ب15 جنيه ما نزلش عن الكيلو ب15 جنيه. لو هتجيبي كمية من التاجر ممكن يدّي لِك مثلًا ال2 كيلو ب25 جنيه زي ما أنا جبت كده، وبتغسليه طبعًا لمّا بتجيبي البلحة بقى بتشتري البلحة اللي هي الإيه، البلحة الناشفة، البلحة اللي هي لونها أسمر، اللي هي بتبقى ما بتبقاش مبلولة مَيّة دي، وما بتجيبيش البلحة اللي هي لونها بني دي بتبقى يعني إيه، بتبقى حامضة كده وما بتبقاش كويسة. البلحة اللي أنتم شايفينها دي هي مش لونها بني يا جماعة، هي لونها تحسّي إن هي يعني لونها إيه، محمِرة كده، البلحة اللي هي تمسكيها تبقى إيه، مقرمشة شوية كده، يعني إيه، ما هياش طرية أوي وفي نفس الوقت ما هياش حمرا أوي، البلحة دي بتبقى حلوة أوي برضه. باغسله كده بامرّره كتير تحت المَيّة، بتفتحي عليه المَيّة كتير علشان إيه، لازم يبقى نضيف معاكِ ولازم تتأكدي من الحاجة بتاعتِك كويس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا البلح بتاعنا من الحاجات اللي فوائدها كتير، يعني مثلا البلح في ايام رمضان البلح اللي هو الناشف ده ممكن يوصل الكيلو السنه دي كيلو ب100 جنيه. اهي البلحه اللي انا بقول لك ايه، ما تيجي تشتري البلحه اللي زي دي بتبقى يعني ايه، يعني هي فيها حبه قرمشه كده وفي نفس الوقت بتبقى البلحه ناشفه كده وما هياش ايه، ما هياش طريه قوي، مش لازعه كده وما هياش حمضان. البلح اللي هو الناشف ممكن يوصل الكيلو ب100 جنيه يا جماعة، بدل ما يعني ده ممكن يبقى بديل حلو قوي له مع حبة بلح كده تقشريهم وتشيلي منهم البذرة طبعا. اما بيطلع من الفريزر ما بياخدش وقت على ما بيفك ولا حاجة يا جماعة، نبقى مصفينه كويس قوي من المية، وبتعبيه في اكياس بقى وبتطلعي الكيس كده بقى ايه تقشريه تشيلي البذره منه وبتحطيه في الخلاط مع كوبايتين ميه، بيبقى عصير حلو قوي مع شويه سكر قليلين، وممكن من غير سكر خالص مع رشه فانيليا، بيبقى عصير حلو قوي ممكن تعمليه لاولادك في رمضان بدل اللي هو البلح اللي هو الناشف، بدل ما تروحي تجيبي الكيلو بغالي وكده. البيض بتاعي بعد ما سلقته اديت الخديجه كده قشرته اهو، وحمرته بقى في الزيت كده بعد الايه، بعد الفلفل المقلي وبعد البتنجان. طبعا بنعمل كله ورا بعضه لان احنا عارفين ان الزيت غالي جدا الايام دي، فاحنا بنقتصر كده ايه
علشان الحاجه بتاعتنا نوفر فيها. وده الكشري بتاعي اهو. انا ما بحبش اعمله يبقى ايه مفلفل قوي، وما بحبش اعمله يبقى معجن قوي. في ناس بتحب الايه الحبايه تبقى يعني ايه ملزقه كده ومعجنه في نفسها كده، في ناس بتحب، وفي ناس بتحبه يبقى مفلفل قوي، او انا بحبه يبقى وسط كده ما بين البنين. وزي ما انتم شايفين كده، زي ما قلت لكم كده، انا بعمل ايه بحب اجهز كده الحاجه كلها جنب بعضها، يعني تحط ده جنب ده كده عشان تنجزي في نفسك كده وايه، وفي نفس الوقت ما تقفيش في المطبخ كتير. باحب ادّي البيض كده تشويحة كده، وبعد كده باطلّعه بقى وتحط عليه شوية ملح وفلفل أسمر أو شوية ملح وكمون على حسب ما أنتم بتحبوا تاكلوا. وعملنا طبق سلطة كمان كده، طماطم وخيار، ده أبسط حاجة. وعملت التمليحة بتاعة البتنجان بتاعي، شوية كمون كده وشوية كزبرة وشوية شطة وشوية ملح بس كده، ما حطيتش توم ولا حاجة. وحطيت البطاطس بتاعتي برضو زي ما انتم شايفين كده، شويه ملح وكمون وشويه شطه عليها، ورشيتها عليها كده رشه بسيطه كده، وغرفنا الكشري. وده كان الغدا بتاعنا النهارده، غدا خفيف كده يا جماعه. طبعا احنا كنا زمان ابسط حاجه كنا نعمل الغدوه دي. طبعا احنا الايام دي بنقول غدا خفيف واقتصادي، هو طبعا مش اقتصادي ولا حاجه. البطاطس غاليه جدا، والكشري غالي كيلو ب50 جنيه، والبيض غالي. بس انت هتعملي ايه؟ انت يعني لازم تعملي لولادك وتاكليهم. هتقولي غلا هتاكلهم، هتسيبوهم يموتوا من غير اكل مثلا؟ يعني لازم تعملي وتاكليهم. ودي الجوافيه بتاعتي اهي، بعد ما قطعتها زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده، وعصرت عليها كده عصره ليمونه كده، وقلبتها كلها في بعضها. والطماطم بتاعتي انا هخزنها النهارده من غير ما افرمها ومن غير ما اصلصها، بتبقى حلوه برضو. والبتنجان بتاعه حطيته لازم يبرد الاول قبل ما تعبيه في الاكياس. والبلح بتاعي برضو اهو حطيته برضو كده على جنب يصفى من الميه بتاعته اللي فيه. بنجيب بقى اكياس تلاجة وعلى قد الكمية بتاعتك. طبعا الطماطم بتاعتي انا مش لازم ان انا احطها على قد طبخة، هي ما بتتجمدش في بعضها يا جماعة الطماطم. الجوافة بتاعتي طبعا لما بتحطها في الاكياس بقى ايه على قد المرة اللي انت هتعمليها، هتعملها عصير، هتعملها مربى، هتعملها مهلبية، على قد ما انت ما انت حابة تعملي. بنحطها في الكيس كده وبنفرغ الكيس طبعا من الهواء اللي فيه، وبعدين بنربطه. وتحطي بقى على قد الكمية بتاعتك، وتحطها واحدة فوق واحدة كده، وبتركنيها كده على جنب. لو وصلت لحد هنا بقى في الفيديو، فضلا وليس امرا، نعمل لايك واشتراك كده لمطبخ ام عبد الله، وفعل معايا زر الاشتراك، وشير الفيديو عشان يوصل لعدد كبير، وعشان الكل يستفاد. وبنفس الطريقه بقى بعمل البلح برضو. بتجيبي في الاكياس برضو كده، طبعا بتصفي كويس من الميه، ومغسول كويس قوي زي ما عملنا قبل كده. وبتركني على جنب بقى الحاجه بتاعتك. الطماطم حطيتها كلها في كيس واحد، لما بتيجي تطلعها من الفريزر ما بتبقاش ماسكه في بعضها، لان هي متصفيه كويس قوي من الميه. باخد بقى منها كده زي ما على قد ما انا عايزه، على قد مقدار الطبخه بتاعتي. هتعملي طبيخ بصلصه، هتعملي محشي، وبحطها في الخلاط، يعني بحطها في الميكرويف الاول، يعني دقيقه واحده بس كده بتفك من التلج بتاعها، وبعد كده بحطها في الخلاط. بشغل عليها مفرومها، بتبقى جميله جدا. ودي الحاجه بتاعتي كده، التجهيزات بتاعتي بتاعت شهر رمضان. كل سنه وانتم طيبين. وعملت كده كوبايتين عصير كده بعد ما خلصت شغل كده في المطبخ. لقيت نفسي يعني خلاص ما عدتش قادره. ده طبعا صابعي كده مكان مكان البتنجان، عشان ما كنتش لابسه جوانتي وكده. فطبعا فتلاقي ايدي كده بتسمر شويه. طبعا كل ده بيروح مع الغسيل، تغسلي شويه مواعين، تغسلي اي حاجه بايديكي، بتلاقي ايديكي رجعت نطفت وبقت كويسه تاني. يعني طبعا لما بعمل عصير الجوافه بصفيه من البذر بتاعه، وبحط لها رشه فانيليا كده. وعايزاها تبقى بيضه، احط لها قيمه نص كوبايه كده من الحليب، بتبقى كويسه جدا. ممكن تحط عليها عصيره ليمونه لو مش هتحطي لبن. كده بكون خلصت الفيديو بتاعي. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله.